شبيك لبيك وياك والشيف عمر بين ايديك. ما عليكم الا تضغطوا على الرابط يا غوالي لحتى تشتركوا بالمسابقه وتربحوا سفره على تركيا لمدة 3 ايام مدفوعة التكاليف من الالف للياء. من مين؟ من وياك، لحتى تجوا لعندي على المطبخ لهون كمان ونصور حلقات حصرية تنزل على وياك وناكل اكلات شغل ابراتي. بس تضغطوا على الرابط وتفوتوا على موقع وياك رح يطلع لكم بالصفحه الرئيسية صوره حضرتي ومكتوب سفره وصفره، بتضغطوا عليها يا غوالي بتفوتوا لوين؟ محل ما بدكم تعبوا لي البيانات، تعبي لي هالبيانات كلها لحتى تشترك بالمسابقه وتجي لعندي يا غالي، ولحتى نشكلس امورنا وناكل اكلات طيبة. ناطركم، ها لا تطولوا.